والقران متت. كيف كان؟ اخذك ويانا العراق، تبقين ويانا بالبيت؟ امشي ويانا، ما بدك؟ سورية ولا ما شاء لبنانية؟ الله. الله يحفظك. انا بحبك كثير. ايش قد حلو. جينا الجونية نتغدى. اللهم صل على محمد وال محمد. شلونك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ شنو تشتغلين هنا؟ نبيع محارم. تبيعين محارم؟ انت لبنانية لو سورية؟ سورية. على راسي والله. اهلك وين؟ أبوي ما في، بس في أمي. ها، وانت تشتغلين؟ تبارك الرحمن. تعرفين نفسك انت كلش حلوة؟ حبيبتي فدوة، ياي، تك تك تك، بتت عليك. ألف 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 عافية ببطنكم، أحلى صديقات في الدنيا. وأنا راح أروح، محتاجة شي بعد؟ حبك أنا، قولي بحبك. حبك أنا. يلا حبيبي اكلوا، مع السلامة، bye bye، راح نروح، bye bye.